لأنه بيقول له، ومع أنه لا يوجد إلا بعد كن. هيقول للمين بقى؟ كن. يبقى إذن مسائل إبدائية مش ابتدائية. فالحق سبحانه وتعالى يعرض لنا بقى الايه؟ الحيثيات بتاعت الحمد. يبقى الله مكلف. لو ما كانش كلفنا بفعل ولا تفعل كانت بقت شقاء. كان القوي يبقى بقوته، والقادر بقدرته، وكل اللي يقدر يعيش فساد يعمل. اذا فحمايتنا جاءت منين؟ جاءت من التكليف من الاله. كان المفروض ان الامتنان يبقى برب قبل اله، لان الاله مكلف والتكليف هيقيدني شويه. نقول له لا، ده التقييد ده هو الخير لك، لانك يجب ان تنظر لا الى تقييدك ولكن انظر الى تقييد بقيه الخلق بالنسبه لك. انا ضربت مثل، قل هو قال لي لا تسرق من فلان، تقييد لحركته. نظره الحمق تقف عندها، تقول ايد حركتي. اقول له لا، ما هو ايضا قيد من اجلك حركه كل الناس. قال لهم برضو ما تسرقوش من فلان. يبقى مين اللي كسبان؟ يبقى انت اللي كسبان، لانه قيدك وانت واحد، وقيد من اجلك الملايين. يبقى ما تاخدش انت لا التقييد على انه تكليف ليك لوحدك، ده تكليف لكل الايه؟ ده تكليف لكل الناس. اذا فحيثيات الحمد الله، حيثيات الحمد رب الايه؟ العالمين. وكلمه الرب دي هي كلمه الالف الاول. الالف الاول لان الخلق من التربيه، الامداد كده من التربيه. اذا دي الالف الاول قبل ان يكلف. ولذلك حين يعرض الحق لنا في عالم الذر: واذ اخذ ربك من بني ادم من ظهورهم ذريتهم واشهدهم على انفسهم الست بربكم. ما قال لهمش الست الهكم، لان لسه مش حكايه تكليف في عالم الذر، انما دي ربوبيه، ربوبيه العطاء، ربوبيه التربيه. الست بربكم قالوا بلى. ايوه، انا خليتكم تقروا دلوقتي مخافه ان تقولوا انا كنا عن هذا غافلين، او تقولوا انما اشرك اباؤنا من قبل وكنا ذريه من بعده. الله، اذا دي الالف الاول لعالم الذر. ومعنى عالم الذر يعني العالم في خمائر تكوينه، مش العالم في نهائيه تكوينه، عالم في خميره تكوينه. الرسول عليه الصلاه والسلام ده لما يجي الايه مثلا نفهم الايه كده: واذ اخذ ربك من بني ادم من ظهورهم ذريتهم. طب هم مين بنو ادم؟ افهم الايه كده: واذ اخذ ربك من بني ادم، من اول ادم الى ان تقوم الساعه. مش دول بنو ادم؟ طيب ادم الماخوذ مين؟ ادم الماخوذ منه. طب اذا كان بنو ادم من اول ادم الى ان تقوم الساعه، يبقى ده الماخوذ منه. فايه الماخوذ ايه بقى؟ ذريتهم. طب ما هم مفهوم الكلام؟ واذ اخذ ربك من بني ادم من ظهورهم ذريتهم، واذ اخذ ربك من ظهور بني ادم ذريتهم. هذا المعنى يعني. الله، ظهور بني ادم، من هم بنو ادم؟ الخلق من اول ادم الى ايه؟ الى ساعه. هذا هو الماخوذ منه. هنجيب ظهور دول وناخد منهم ذريتهم. الله، طب ما دام الخلق ما دام من اول ادم الى ان تقوم الساعه، ما هم عين الايه؟ هم عين الذريه. يبقى اتحد الماخوذ والماخوذ منه. اتحد الماخوذ والماخوذ منه. طب هي ايه الفرق؟ واذ اخذ ربك من ظهور بني ادم، من هم بنو ادم؟ من ادم الى ان تقوم الساعه، ومن ذريه هؤلاء. طب هم يبقى اذا اتحد الماخوذ والماخوذ منه. يبقى كلام مش يجي الحديث يشرحها، يقول ان الله مسح على ظهر ادم واخرج ذريته كالذر، وخاطب الذريه: والست بربكم؟ قالوا بلى. يبقى واذ اخذ ربك من بني ادم من ظهورهم، يعني واذ اخذ ربك من ظهر ادم ذريته.
واشمعنى قال من ظهور بني ادم؟ قال لك لانها متداخله. ازاي؟ انا ضربت مثل بسيط عشان نقرب المعنى. قل ان الانسان منا حي الان، حياته ممتده لحد ما اخذ الحياه دي من الميكروب اللي انفصل عن ابوه. الميكروب ده كان ميت ولا حي؟ حي. وانفصل عن ابي الحي ولا لا؟ طيب وميكروب ابيه، وميكروب ابيه سلسلها كده لمين؟ الله. يبقى اذا انا في حياه موصوله الى ادم، في حياه موصوله الى ادم، حياه موصوله. ايه؟ لو طرأ الموت على سلسله منها لانقطعت. لو الميكروب اللي جه من ظهر اي جد من اجدادي مات انقطعت. يبقى اذا حياتك انت عن الميكروب اللي نشأ من حي هو ابوك، وابوك عن ميكروب حي نشأ منه، وهكذا وهكذا. يبقى اذا فكل حي فينا فيه حياة موصولة لآدم، وفيه جزيء موصول لآدم. لأن برضو الميكروب اللي جاي حتة من أبوه هو نفسه كان حتة من جده، وهو حتة من جده، وهو حتة من جده، وهو الله. تبقى المسألة لما توصل لآدم يبقى كل واحد منه في حتة من ظهر آدم، فيه حياة من آدم، وفيه إيه؟ جزيء. وقربت المسألة دي بأنني قلت إذا جئنا بقارورة ماء وجئنا بسنتيمتر مكعب من مادة ملونة حمراء مثلا، السنتيمتر المكعب ده لو وضعته في قارورة الماء ورجيت القارورة هزتها للمزج، يبقى كل قطرة من قطرات الماء فيها جزيء من المادة الحمراء. طب هبني جئت بالزجاجة دي ووضعتها في برميل، برضه لو خدت قطرة من البرميل هيبقى فيها جزيء من الله. طب لو رميتها في بحر ورجيت البحر كويس قوي قوي، برضه لو خدت اي قطرة من اي حتة هيبقى فيها ايه؟ جزيء من اهو. احنا كده كل واحد منا فيه جزيء من آدم. الحياة ممتدة من ايامها، والجزيء المادي ممتد من ايامها. يبقى لما ربنا يقول وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم، هيجيب السنتيمتر سنتيمتر الذر ده ويخاطب يقول ألست بربكم؟ قالوا بلى. قالوا. يبقى إذن كلمة رب دي هي الإلف الأول قبل ما نتولد، وهي الإلف المصاحب أيضا. إزاي؟ أم قال لك ساعة الإنسان ما أسبابه تضيق به والهموم تحيط بيه والمهالك خلاص ما فيش أسباب الإنسان ما جه. شوف قال إيه بقى؟ يوم هيفتكر كلمة رب بقى دلوقتي. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه، مش قال دعا الله، لأن الرب دي هو المتولي الإيجاد والإيه. وتبقى مش أنت جبتني في الوجود؟ مش أنت اللي ربتني؟ أنت اللي تقدر تعمل كده، لأن الأسباب ما فيش، ما تقدرش عليها. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه، مش كده؟ ثم إذا خوله نعمة نسي ما كان يدعو إليه وجعل لله أندادا ليضل عنه. يقول لك لا أصلا أنا كنت ناصح وكنت محتاط للمسألة. يا أخويا أنت كنت عمال فازع إلى الله وعمال تتقلب على يوم تقول يا رب ما فيش إلا أنت. يبقى إذن كلمة الرب هي لا تزال الملاذ لنا إلى الآن. يبقى هي من الأول في عالم الذر، وهي